السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف الحال؟ معكم راجنر. طبعا اليوم لعبت map مع صاحبي realistic map zone war، ان شاء الله يعجبكم. يعني هو مقطع كله يعني ضحك وهيك. جد هون اعترفت اني انا جد noob. والناس اللي بيسألوا يعني ليش ما عم تلعب لهلا، ال season الجديد بدأ وفي ناس بيلعبوا سولو وهيك، وليش بتلعب creative؟ لانه انا غيرت عداداتي هاي زي ما بتشوفوا، كنت حاططها هاي 8 اول تنتين، حطيتهم 6 ولسه مش متعود ومش لعيب لسه لهلا، فعم طور لعبي لل creative لهلا. اسف اذا طولت عليكم، مشاهدة ممتعة. شفت؟ معك الهاكر. يلا يلا تعال تعال. يا زلمة الماوس، اصبر اصبر اصبر، انا حاطط ال server والله مالي غلط. دخل. يلا زلمة وطى بطاطا، والله مش راضي يلف والله. اجيب لك فوضى وخلاص. انا وين حشرت؟ يا زلمة انت ملزق فيني وين ما كان، خلص شو بدك فيني؟ ابوسك. شكرا يا جد كنت بمزح. cancel. نزلت على التسوية. القم يا زلمة هاي الحشر شو هاد؟ وين؟ القم والله لولا الماوس كان قتلتك. القم القم دخل ماوس. باخذ لي هاي، بحكي لك اصبر الماوس مش راضي يلف. لا ماليش دخل. اصلا نزلت لك اسكت، لما كنت على هاي ما دمجت بشيء. ما انا كان طلعت هاي لو الماوس ما خرب. اسمعوا والله المنوال. إيه معلم بكسر لك ال pickaxe هلا. يا زلمة يا زلمة ايش والله انك ثاني. طب ثاني اشيل الماوس وارجع. نعم ثاني اشيله. هلا انزل لي 1 في 1. هلا ما بركض، هلا ما بركض، صبر صبر ايش ماله؟ okay تعال. سرعت السرعة بطل يسوي edit. يا الله ايدي. بطاطا بتزح. يا زلمة شو دخل يا اخي؟ لا انا ليش وي القو استوي بالله. مش وارد. 100 nice. استنى لا اطلع من ال box. والله. يروح ياخذ لعبة من بعد الاعدادات. شاطر. هلقم. 4-0. خليني اكل فلفل واجيك. اذا بتغلبني باكلك فلفل هلا. تعال بحبه. يلا تعال. صح. بس شوف يعني خلص الفلفل، روح يلا. والله خلص، اسمع والله. 5-0. ضلك تكسر. مش انا اصلا، الله اعلم. وين طالع؟ تعال. لا اطلع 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 اطلع، طالع معك، طالع. بكسر ال axe اذا ضربتها، بكسره بكسره. قسما بالله ليه تعلق، والله علق. يلا مبروك اول round. لا يا حبيبي، 5-1 الي. اذا انت احول مش مشكلتي. صح صح. ايوه هرب. الله يلعن شو الدرجات. والله كبني. حكيت امك الدين مع ابني انا. يا زلمة لعبي. وين داخل؟ منظرك كيف؟ بيض قال لي العب arena، قال لي العب arena. ان شاء الله. هس كيف لو دخلت في CS يا حبيبي شو بسوي فيني؟ ما بسرعة ضروري يا حبيبي. ما بسترجع اكسر ال axe تبعهم. انا ماني ماشي كذا والله، ماسك شمك وقاعد ببني. الله يحميني. وقعت. ما عم يبني يا زلمة والله لعبي واقع درجة number 1. No mats, nice. ايش هو؟ وين؟ وين نازل معي يا زلمة؟ ايش مات؟ الله يلعن. نزلت معي؟ اه. ما احلى النتيجة، 7-1 لي. والله ما توقعتك بهالبتونة هاي يعني، بس القم. حاول لحاله. يا زلمة شو بتبني؟ حراني. هات اعمل control هلا، اعمل control. اعمل control، اعمل control. لو بينت حالي كان رحت فيها. انسى الحياة خلاص. يا رب اشكر ربك. زم بالهاي double edit تروح على اليمين وهاي يعني ما بتنفع. ايش بفهم انا؟ لعن استغفر الله العظيم، مش راضي يسوي edit. طاهر القلب نقي ذاكر لله. اعطيني اسم الاغنية هاي حلوة. اذا بقتلك سبعد. تعال تعال، ليش تكسر هاي؟ كسر مخك هسه. القم. بالمية بنتحارب. شو قالكم يا زلمة؟ 8-1 هازمك. الي إيه. تحدد تحدد. البس نظارات بعدين نشوف. ما انت بس تلبس نظارات حتشوف الصدمة. صدمة عمر. Where are you? تفرج عليك. قاعد بدور عليك انا. والله ايش فيك؟ مثير للشفقة صراحة. بنلف زي هيك وبنطلع له هاي، نسوي هيك درج، بعدين بنعمل هيك، نعمل هيك. تعلموا تعلموا هيك، تعلموا يا noob. طلع بعدين بحشرني زي هيك، بعدين بننزل عشان لازم يكون هيك نتحرك، وبعدين يخلص edit بسرعة. بعدين بتشرب مني اذا اجى على طول، يعني احول على ال pump واعطي زي هيك 200. بس انا مش حيعطي لانه aim ي انا اقرب حاجة. no مات. قلبي يا زلمة، كنت بدي اياك تيجي بتوقع انت. يلا صير يا noob. GG 9-1.